واو زبر وها پیش هو هو لام زبر وهو غين زبر غ وهو الغ فواو پیش فو وهو الغفور غلام پیش رل وهو الغفور واو زبر وهو الغفور الواو بيشتو وهو الغفور الودود البيشتو وهو الغفور الودود وقفا وهو الغفور الودود. واو زبر وها پیش ہوا ہوں واو لام زبر ول وهو العين زبر وهو الغ وبيش وهو الغفور واو بيش وهو الغفور لام بيش وهو الغفور واو زبر وهو الغفور الواو بيش وهو الغفور الودود بيش وهو الغفور الودود وهو الغفور الودود. اللام پیش ذل عين را زبر عو ذو العر شين لام زير شل ذو العرش ميم زبر ما ذو العرش الماء جيم يا زير جي ذو العرش المجيد دال بيش ذو العرش المجيد وقفا ذو العرش المجيد. لام پیش ذل عين را زبر عر ذو العرش لام بيشل ذو العرش الميم زبر ما ذو العرش المجيد يا ذرجي ذو العرش المجيد البيش ذو العرش المجيد أقفا ذو العرش المجيد. لام زبر لقاف دال زبر قد لقد خا زبر خلقد خا لام قاف زبر لقد خلق نون لام زبر نل لقد خلقنا همزة نون زير إن لقد خلقنا الإنسان سين ألف زبر سا لقد خلقنا الإنسان نون زبرنا لقد خلقنا الإنسان فيا زير في لقد خلقنا الإنسان في همزة حا زبر أح لقد خلقنا الإنسان في سين زبر س لقد خلقنا الإنسان في أحسن نون زيرني لقد خلقنا الإنسان في أحسن قاف زبر تق لقد خلقنا الإنسان في أحسن تق واو يا और زيروي सब ता जबर لقد ता है خلقنا जी ता जबर ता है قاف زبر تق لقد خلقنا الإنسان في أحسن تق واو يا زيروي
और लक़द वाव के खलक़। साथ है। जी बेटे, ये गलती से साकिन इधर लगी हाँ है। ये साकिन इधर गलती से लगी है, साकिन को काफ के ऊपर होना चाहिए था। ये साकिन नजर आ रहा है? जी। हाँ ऐसे। ठीक हो गया। ये साकिन इधर होना चाहिए था, रेड निशान की जगह पे, काफ के ऊपर। तक़ाफ ज़बर तक़ो। लक़द खलक़नल इंसान फी अहसनि तक़ो। वाव या ज़ेर वी। लक़द खलक़नल इंसान फी अहसनि तक़वी। मीम दो ज़ेर मिन। लक़द खलक़नल इंसान फी अहसनि तक़वीम। وقفا لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. لام زبر لقاف دال زبر قد لقد خا زبر خلقد خلام قاف زبر لق لقد خلق نون لام زبر نل لقد خلقنا الهمزة نون زر لقد خلقنا سين زبر سا لقد خلقنا الإنسان زبرنا لقد خلقنا الإنسان فيا في لقد خلقنا الإنسان في همزة زبر أه. لقد خلقنا الإنسان في أه أح أحسن زبرسة لقد خلقنا الإنسان في أحسن نونين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقى زبرتقو لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقو واو يا ذروي لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم من لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم عفوا لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. همزة عين زبر أعطايا زبر طي أعطينون خڑا زبرنا أعطينا. كاف لام زبر كل أعطيناك الكاف. واو زبر كو أعطيناك الكو. ثا زبر ثا لا أعطيناك الكوثر. را زبر را أعطيناك الكوثر. وقفا أعطيناك الكوثر. همزة حين زبر طايا زبر طي صي نون خڑا زبر نا أعطينا كاف زبر كاف لام زبر كل أعطينا كل كاف واو زبر كو أعطيناك الكو فا زبر صح أعطيناك الكوثر را زبر أعطيناك الكوثر وقفا أعطيناك الكوثر. همزة لام खड़ा मत जबर आल। हमजा खड़ा जबर आल नून जबर न आल आना। وقفا आल आन।
हमना ला हमना ला हमना लाम खड़ा हमना लाम हमजा मत लाम जबर आ खड़ा जबर हमजा लाम खड़ा मत जबर हमना ला आल हमना लाम खड़ा मत जबर आ हमना जबर आ आ नून जबर ना आ आना अक्फन आन प्रवानी के साथ सुनाइए। وهو الغفور الودود وقفا وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد وقفا ذو العرش المجيد لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم وقفا لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم أعطيناك الكوثر عفوا और फिर पढ़े أعطيناك الكوثر أعطي أعطيناك الآن أعطيناك الكوثر जी أعطيناك الكوثر وقفا أعطيناك الكوثر الآن وقفا الآن ورحمة الله